Les vacances تاعو تحت تصفيقاتكم انيس البرعم الصغير. منا انيس، منا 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 منا، voilà، اروح اروح هنايا هنايا، voilà. واش راك؟ مساء الخير عليكم. مساء النور. مساء الخير tonton شوقي. مساء الخير انيس. مساء الخير طاطا ليندا. هنايا هذيك اللي تغني قال يقول لي نحبو يحبو ويحبني كي تزيد وسامتي. انيس. حبيت قبل ما نبدا عطاوني la liste اللي نسلم على بابا وماما وما ننساش طاطا فهيمه اللي في فرنسا، tonton حميد اللي راهو في الحبس، لا ما ننسى خالتي طاوس اللي قال لي بابا ما نهضروش معاها parce que تهضر على يماك وتقول بلي يماك دارت سحور لباباك باش تتزوجوا. Voilà، سلمت عليهم. انيس انيس، قول لي. اجمالا جواهنا يا رفقتي. انيس انيس انيس، اسمعني اسمعني انيس، نهضر معك، اسمعني اسمعني. فرحان بالعطله، فرحان. نعرف واحد بالعطله. الاغنيه، عندي الاناشيد، عندي كل شيء. فرحان بالعطله تاعك. راني فرحان بالعطله طاطا ليندا، راني فرحان مش بالعطله. طاطا سامية هذه، مش طاطا طاطا سامية. ليندا. سمحي لي. تعاود ليندا تخرج من لا لا، ما تضربينيش طاطا، لا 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 عنف طاطا. Alors انايا قلت لكم ما نحبش القراية parce que الاستاذة تاعنا مشنفه وكي تضارب مع راجلها يضربها تجي تضربني انايا. En plus تقول لي نتايا كاع les hommes c'est des salopards. ما فهمتش علاش تقول لي هكذا. بالك حاجة les moustaches. ايه بالك، وكاع يتمسخروا عليا والشيخة تاعنا تقول لنا كاع، تقول لي est-ce que باباك يصلي؟ نقول لها لا لا. إيه، تقول لي واش الهواية تاع باباك؟ نقول لها يشرب الويسكي. قالت لي دخلوا كاع للنار. قلت لها معليش. وما نحبش الشيخ تاع الفرنسي parce que قلت له علاش ما عطيتنيش 10؟ قال لي لا انت ماشي طفله. ما فهمتش علاش. انيس انيس، معليش، تسمى دوكا راك مليح انت هكذا في الدار مع عائلتك تجوز في العطله. Très bien مع العائلة. أنا كاع ما عرفت لازمني نحكي مع بابا ونبعث له les pocs ونبعث له هذيك القلوبة الحمورة اللي يطلعوا في الفيسبوك ونقول له coucou coucou coucou، وهو يقول لي حرق راسي تاع يماك ما تهضرش معايا. واش دير مالا في العطلة ديالك انيس؟ واش دير؟ يقول لي راني نخدم وانا على بالي بلي يهضر في الفيسبوك مع سوسو المقلشه، مع وحده اسمها سوسو المقلشه المحبة لله. وكي تقول له ماما يقول لي راني نهضر مع ماما قرميه، وبصح ماما قرميه ال compte تاع الفيسبوك تاعها كاع l'élégance. واش دير مالا في العطلة تاعك هكذا؟ في العطلة نلعب la play مع في الدار مع صحابي وكاع، ونخرجوا برا نتعلموا حوايج ملاح هكذا، حوايج تاع التربية. Par exemple عندي واحد صاحبي يعلمني واش ناكل باش ما تبانش الريحة تاع 30 كي تكيف. قال لي لازم تاكل كاشير والبصل وكاع باش ما تبانش. واحد صاحبي علمني كيفاش نديرو الشمه وكاع، وعندي صاحبي ثاني على راسي وقال لي دير هكذا. واي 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 واي. صح انيس، قولي واش رايك في المستقبل انيس؟ أنا أحب بلادي، وطالما أحب بلادي ماش ما نديرش كاع الشر في بلادي. كي نكبر إن شاء الله نحرق direct لفرنسا. وإلى اللقاء. صفقنا على انيس. كمال عبدات، la scène de fin deuxième partie. Merci beaucoup امل. دقيقة فلابي بطلقي راسك، ماشي هكذا قدام الغاشي.